وباقين وياكم مشاهدينا الكرام فقراتنا لهذا اليوم. وصلنا لفقرة عمر وعلي، طبعا هاي الفقرة كلش حلوة ومميزة، هي عن الشعر والموسيقى. خلينا نروح روبرتاج ونشوف أكثر على هاي الفقرة. ولا غيرك بعد ثاني، بعد ما حاجة لا تسأل لك محجوزة حضاني. نعم انت نعم الأول ولا غيرك بعد ثاني، بعد ما حاجة لا تسأل لك محجوزة حضاني. تعال اغمرني بإحساسك على صدري تضم راسك، تعال غمرني بإحساسك على صدري تضم راسك، أريد أتنفس أنفاسك. تعال غمرني شمتان أريد أتنفس أنفاسك، تعال احضني شمتاني. يا ملائكة السماء، يا ملائكة السماء، قولوا لها في بعدها للموت في جوفي صدى، قولوا لها إني أعاني سهرة تمتد في عصر زوى، وتخيلوا طول المدى. خليني طير بسمى أضحك وروض ضمن بيك عافيتي، خلينا شمك ولو ما ظل كتر للنفس، حبك بروح انتفض بعقلي وبريتي، من نحلة منتتي يلتم بخد الندى شي يعرف بنيتي، يلبيك يعيش الترف يمك الفاطر يجي ويصوم لو شافك، يلبيك ريحة مسك والجنة بوصاك، سيرت سيرت يمك ورد خاطر شمني وارد، سيرت يمك ورد خاطر تشمني وارد، وتخدر جفوف وصدق لو لامس تشفك، وكل عمر جبت بقلق من كنت ما اعرفك، لما نجاني بوقت جايب لي فجر وفرح، لما نجاني بوقت جايب لي فجر وفرح، وفرحني في جيتي يسهر ويشتل ضحك ويرويها ضحكه وعرس دشفاي في الميت، وتخضر وابتسم واحكي له للتالي تحلم راح ورجع والقلب ظل خالي، ومن شافه كل شي انترس وبعيوني كل شي انقلب حتى السهر غالي. فك لي باب ايامك وخليني افوت، فك لي باب ايامك وخليني افوت، كل شي بي يلوق لك تفتح لي باب، الدنيا رمشت عين تجفينا ونموت على غفله وخاف ياخذنا التراب، بيا مدرش كثر من عيدك مزاج شموع جايب يضون اليوم الحساب، جيت للدنيا جيت للدنيا ورطب بيام صار، وحمضل الدنيا بعد ماضك تغاب.